عبد الباسط ممدوح الساروت، الحارس الواعد السابق لنادي الكرامة ومنتخب سوريا للشباب، واحد من أبرز قادة مظاهرات عاصمة الثورة حمص، هذه المظاهرات المطالبة بإسقاط نظام بشار الأسد. بالأمس استشهد بلبل الثورة السورية وحارسها ومنشد جنة جنة يا وطن. استشهد الساروت بعد تعرضه لإصابة خطيرة استمرت آلامه وجراحه لمدة يومين، إصابة جاءت في المعارك الدائرة مع قوات النظام في ريف حماة الشمالي. استشهد من كان يرى أن الهدنة مع النظام طعنة في ظهر الثورة. يا أخي الثورة من كانت ثورة شعب ناجحة، من صارت ثورة دول وقادات وفصائل، هذا اللي كسر ظهرنا، هذا اللي خلانا نقعد. الهدنة هي العدو الأساسي لهذه الثورة. تهادن حمص وتقاتل الغوطة، تهادن الغوطة وحمص يقاتلون إدلب، يهادنون عند إدلب يروحون يقاتلون حمص، يهادنون. قسما بالله نحن عن نشتغل للنظام عقود بعمره ما يقدر يساويها. قسما بالله الهدنة هي اللي وصلتنا هنا. قسما بالله، وأماتت قلوبنا وأماتت قلوب الشباب. الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. استشهد الساروت ليلحق بإخواته الأربعة وأخ خامس من الرضاعة والذين سبقوه إلى الجنة بإذن ربك، ولتنعيه أمه الملقبة بالخنساء، أم الست شهداء. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. هواك الجنة يا أبوي، هواك الجنة. استشهاد عبد الباسط قوة لكم، والله يما قوة لكم. الله باخذ العزيزين تحت يشد هممكم. تقولوا ذبح أخونا، ذبحوا أخونا الغاضي، بدنا نكمل. لك بدكم تكملوا يما، اثأروا يما. شيعت جنازة الساروت من مسجد التوحيد بمدينة الريحانية جنوب تركيا، لينقل الجثمان إلى معبر باب الهوى الحدودي ومنه إلى مدينة الدانة بريف إدلب شمال سوريا، ليشيع جثمانه من هناك قبل أن يوارى قرب شقيقه. الحرية للأبد غصب عنك يا أسد. أنشد الساروت قبل مفارقته الحياة بأسبوع أغنية سوريا ظلي واقفة رغم الجروح الناسفة. وفي العيد رحل حارس الثورة، رحل حارس الكرامة بعد أن نعى نفسه شهيدا معزيا أمه رابطا على قلبها عندما يأتي الخبر. رحم الله الساروت وأسكنه فسيح جناته. الله غالب. يا يما بتوب جديد زفيني جيتك شاهد، يا يما يا يما زفينا وافرح فينا والفرق تقسم حينا، يا يما يا يما لمي دمعاتك يما وآهاتك فرحيني بضحكاتك، يا يما